بس. هاي الموسيقى زبالة. أنا ماني مستواي إني غني بهاي الموسيقى مع هاي الفرقة. لا ما تقول لي عصفور، أنا ماني عصفور. هذا دولاب. كنار كنار كنار. هاي عم تاكل نوتات أنت، شو بك؟ في 13 note ما قلتهم، وين؟ لا هي عصفور، ما هيك اتفقنا، اتفقنا بتفوت بتقول موال. قول موال. قول موال على الموسيقى. أنا ما بدق مع. لا بدك تحترم الموسيقية. أنت بتدفع لهم يعني هون؟ بدفع. هاي قلت لهم حفلة لجمعية خيرية، بس مش يعني انه يدق من قفا ايده، لا بده يدق مثل العالم والناس، او انا ما بغني. لا تفكر عم بدفع لك انا على البلاش. خليك انبسط، خليك الله يديم لك محمد خيري، خليه هو يا زميل، يعني يا زميل. شكرا كثير لك على الحفلة اللي عزمتني عليها. ممنون ربك يا استاذ عباس. تتوفق تتوفق يا تتوفق تتوفق.